كلمة السيدة النائبة المحترمة السيدة فالة بوصولة من الفريق الاشتراكي. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس، السادة الوزراء، السيدات والسادة النواب المحترمين، يشرفني أن أقدم مساهدة الفريق الاشتراكي في مناقشة القطاعات التي تدخل في اختصاصات لجنة الخارجية والدفاع الوطني والشؤون الإسلامية، وهي قطاعات يوليها فريق اهتماما كبيرا بالنظر إلى كون أي سياسة نعتمدها في هذا المجال تساهم إلى حد كبير في تحديد موقع البلاد في العلاقات الدولية. وسأركز في مداخلتي على قطاع الخارجية والدفاع الوطني والجالية المغربية في المهجر. السيد الرئيس، السادة الوزراء، السيدات والسادة النواب المحترمون، في عالم معولم وفي ظل علاقات متعددة الأطراف مع ما يفرضه ذلك من تحديات اقتصادية وسياسية وجيوستراتيجية، يكتسي العمل الدبلوماسي أهمية قصوى في الدفاع عن المصالح العليا لبلادنا. إننا لا نختلف جميعا تحت هذه القبة في كون قضية وحدتنا الترابية ما تزال تتصدر انشغالاتنا السياسية. وإذا كنا نعتبر في الفريق الاشتراكي أن المبادرة المغربية باقتراح منح حكم ذاتي للأقاليم الجنوبية المغربية في إطار السيادة الوطنية شكلت أرضية للقرار الأممي 1754 وأساس انطلاق مسلسل التفاوض خلال الجولتين الماضيتين بمانهاتن، فإننا نشيد بمنهجية وحكمة صياغة المبادرة المغربية التي اعتمدت التشاور الواسع مع الأحزاب السياسية والفعاليات المدنية، بالإضافة إلى إشراك أعيان وشيوخ وممثلي السكان بالأقاليم الجنوبية بناء على التوجهات الحكيمة لجلالة الملك محمد السادس نصره الله، مما كان له الأثر البالغ في كسب التأييد الدولي الواسع وجعلها أي المبادرة المغربية بشهادة المراقبين تكتسي الجرأة والمصداقية، بالإضافة إلى أنها واقعية بناء على المعايير المعتمدة دوليا في أنظمة الحكم الذاتي. وإننا نأمل أن يستجيب أشقاؤنا الجزائريون ومعهم جبهة البوليساريو لليد الممدودة للمملكة والشعب المغربي من خلال مبادرة التسوية السياسية وإنهاء نزاع مفتعل أعاق بناء المغرب العربي كتكتل إقليمي في مواجهة المنافسة التي تفرضها العولمة وحصنا ضد البلقنة والإرهاب والهجرة غير القانونية وأشكال الانحراف. السيد الرئيس، وفي انتظار تجسيد هذه القناعة لكافة خصوم الوحدة الترابية للمغرب، فإن إطالة أمد النزاع يفاقم المعاناة الإنسانية لبناتنا وأبنائنا، مما يجعلنا نؤكد على ضرورة التحرك العاجل للمنتظم الدولي لأجل وضع حد لهذه المعاناة ضد الاحتجاز وحرية التعبير، ومنح أبناء الصحراء حق العودة، وتفعيل مواثيق حقوق الإنسان ومقتضيات القانون الدولي الإنساني بكشف الحقيقة كاملة في مخيمات تندوف من اختطاف وتعذيب واختفاء قسري ورفات الأسرى، بالإضافة إلى المتاجرة في مصير السكان العزل. السيد الرئيس، إن إثبات السيادة الوطنية على أقاليمنا الجنوبية تتعزز بمواصلة مجهود التنمية والأوراش الكبرى تعزيزا لمزيد من الاندماج الذي عبرت عنه الساكنة من خلال مشاركتها الواسعة في محطة اقتراع 7 شتنبر، وهو خير تعبير. ولا يسع فريقنا سوى مباركة التوجهات الحكومية في هذا الباب والدعوة لتنفيذ كل الإجراءات والتدابير
وإتمام المشاريع الحالية لتمكين الساكن من الخدمات الاجتماعية والتجهيزات الأساسية. السيد الرئيس، إننا بتصويتنا الإيجابي على ميزانية إدارة الدفاع الوطني ننخرط كلياً في جهود قواتنا المسلحة الملكية حصن المغرب ضد كل مؤامرات الوحدة. وبالمناسبة نتوجه إلى أفرادها بتحية إجلال برعاية القائد الأعلى ورئيس الأركان العامة جلالة الملك محمد السادس، الذي نبارك خطواته واهتمامه بتحسين أوضاع أفرادها وأسرهم خاصة الاجتماعية في مجال السكن. ونهيب أيضا بمزيد من العناية بأسر شهدائنا ومخطوفي الحرب. السيد الرئيس، لقد انبنت سياسة المغرب الخارجية على عدة مبادئ وقيم، ورامت دوما تسوية النزاع بالطرق السلمية وعن طريق الحوار والمفاوضات. وفي هذا الإطار كانت دعوة المغرب إلى الجارة والصديقة إسبانيا من أجل إعمال الحكمة في إنهاء احتلالها للمدينتين المغربيتين سبتة ومليلية. وسيكون من تحصيل الحاصل تأكيد النداء والدعوة إلى تسوية هذا المشكل، مما يضمن الحقوق التاريخية الثابتة للمغرب في المدينتين ويضمن لإسبانيا مصالحها. وعلى نفس النهج فإن دبلوماسيتنا الوطنية مطالبة بمواصلة العمل من أجل تعزيز الحضور المغربي السياسي والاقتصادي في إفريقيا، والعمل على بناء المغرب العربي والبحث عن أنجع السبل لتعزيز العلاقات بين الدول العربية على طريق بناء السوق العربية المشتركة. بالموازاة مع ذلك فإننا مطالبون بحكم موقعنا الجغرافي وعلاقتنا التاريخية مع أوروبا وحكم الدور الذي اضطلعت به بلادنا في الحوض المتوسطي بالعمل على جعل بلادنا تحتل الموقع الذي تستحقه في الفضاء الأورو المتوسطي، وتعزيز علاقتنا مع الدول الإسلامية والقوى الصاعدة في آسيا وشمال أمريكا. السيد الرئيس، تحتل قضايا الجالية المغربية في المهجر مكانة متقدمة في اهتمامات المغرب ملكا وحكومة وشعبا، وإننا لنشيد بإسهام هذه الفئات من أبناء الشعب المغربي في حشد الدعم لقضايا بلدهم وتنميته ودعم التوازن الماكرو-اقتصادي عبر تحويلاتهم المالية التي سجلت خلال العشرية الأخيرة ارتفاعا ملحوظا، حيث انتقلت من 19.3 مليار درهم عام 1998 إلى 48 مليار درهم. ونغتنم هذه المناسبة للتعبير عن تقديرنا لقرار جلالة الملك محمد السادس إخراج المجلس الأعلى للمغاربة في بلاد المهجر، وللمنهجية التي اقترحها جلالته بهيكلة المجلس الأعلى والمبنية على التنافس الحر والديمقراطي في الاختيار. ولا تفوتنا الفرصة لمطالبة الحكومة بتمكين الوزارة المعنية بالقطاع من الوسائل المالية والبشرية الكفيلة بتمكينها من أدائها مهامها، كما لا يفوتنا التنديد بجميع الممارسات العنصرية التي تتعرض لها جاليتنا في بلاد المهجر، مجددين تضامن الفريق الاشتراكي مع معاركها من أجل الكرامة والعيش الكريم في إطار احترام تقاليد بلدان الاستقبال. إن التركيز على قضايا بعينها في مناقشة القطاعات التي تدخل في اختصاص لجنة الخارجية لا يعفينا من التأكيد على عدد من القضايا بشأن قطاعات أخرى. وإذ ننوه بما يبذله السيد وزير الاتصال من جهد لتطوير القطاع، نؤكد على ضرورة صيانة المكتسبات فيما يرجع حرية التعبير والرأي في إطار من المسؤولية وأخلاقيات مهنة الصحافة، مجددين مطالبنا بضرورة التعامل الإيجابي
مع مقترح القانون الذي طرحه فريقنا بشأن حرية الوصول إلى المعلومات والحصول على الأخبار. كما نتوجه إلى المستقبل بخصوص مجالاتنا الثقافية التي لا يسعفنا الوقت للحديث عنها، ونكتفي بالقول أن هذا ورش يرهن حاضر ومستقبل المغرب وأجياله وثقافاته، ويجب أن يحاط بكامل الاهتمام، وهو ما لا يتجلى في الميزانية المرصودة له. وشكرا. شكرا السيدة النائبة المحترمة.